لكن خلونا نستقبل اول اتصال تليفوني في حلقتنا النهارده ونقول الو. ايوه ايوه، مساء النور يا فندم. اخبار حضرتك ايه؟ كويس الحمد لله تمام. اتعرف بيك؟ حضرتك معاك مينا، بكلمك من فرنسا. اهلا بيك يا مينا، ازيك؟ ازاي الصحه؟ الحمد لله نشكر ربنا، وكل سنه وحضرتك بخير. وحضرتك ربنا يجعل وانت طيب يا مينا، وايامك كلها سعيده وخير. اتفضل يا مينا، تحت امرك. هو معلش انا يعني هطول عليك شويه، بس هلخص لك الموضوع كله على السريع. اتفضل. عشان انا مشكلتين مش مشكله واحده. المشكله الاولى وهي اللي شغلنا دلوقتي ان انا سافرت هنا وانا عندي 16 سنه. معايا؟ ايوه معاك، اتفضل. سافرت وانا عندي 16 سنه وانا ابويا متوفي وما عنديش غير اخت واحده، وانا اللي عايشين في البيت انا واختي وامي. بطريقه غير شرعيه عن طريق المركب وكده والحاجات اللي حضرتك اكيد بتسمعها وكده. يعني انت وانت عندك 16 سنه طلعت من على السواحل وخدت مركب وعمت بيها لحد فين وكملت عوم وكده والحاجات دي؟ بالظبط كده، وتعبنا وشفنا الموت بعينينا كذا مره، ومافيا بقى وشغل كده، تيجي تتكلم يضربوك، تيجي تاكل يضربوك، تموت كده. قعدت قد ايه في البحر يا مينا عقبال ما وصلت؟ يمكن 9 ايام او 10 ايام. ونزلت على انهي شاطئ، على انهي ساحل؟ نزلت في ايطاليا على حته من منطقه كده اسمها سيسيليا. سيسيليا. والبوليس ما عرفش يمسكك؟ هو البوليس كان بيمسك، بس انا كان سني صغير فاخدوني ودخلت مدرسه وكده، واللي سنهم صغير ما بياخدوهم بيدخلوهم مدرسه وبيحافظوا عليهم شويه، لكن الكبير بيرحلوه وقتي على طول، يعني بياناته بيرحلوه. المهم اللي خلاني اتفضل حضرتك. وكملت طلعت من هناك على فرنسا، يعني خدت جنسيه خلاص؟ خدت ورق، لسه الجنسيه عليها شويه، بس انا خدت ورق يعني بيمشيني وبشتغل بيه دلوقتي وبنزل مصر وباجي وكده. بقالك قد ايه دلوقتي يا مين؟ بقالي 5 سنين دلوقتي او 5 سنين ولا حاجه. طب سؤال تاني، معلش انا عارف ان انت عندك مشكله تانية بتكلمني فيها، بس انا وجودك معايا على الهوا اللي بنقوله ده ممكن يفيد ناس كتير جدا متخيله ان الامل والملاذ في الهجره. انت ايه اللي خلاك تعمل كده؟ اقول لك اللي خلاني اعمل كده. هو اللي انا اخوالي هنا في فرنسا. تمام. 2 ويعني حالتهم كانت مش كويسه خالص، بس الحمد لله حالتهم دلوقتي ممتازه جدا وامكانياتهم كده كويسه، وزي ما الناس عارفه عن اللي بيشتغل، بس بعد تعب وبعد شقه وبعد غربه يمكن 18 سنه هم الدرجه دي. فانا ابويا توفى وما عنديش حد في البيت غير امي واختي زي ما قلت لحضرتك. اللي بيخليني مأثرني وعاملها مشكله، انا كل ده بالنسبه لي مش مشكله، عادي، استحملت التعب بتاع البحر واستحملت كل ده كله تمام، مفيش اي مشاكل. بس اللي مخليني صعبان على نفسي ان امي هي اللي ساعدت في سفريتي دي. جيت من فتره قريبه سمعت، عرفت، ما كنتش عارف كمان، ان كان في فلوس كانت امي مكمله بيها، واخوالي كانوا دافعين جزء وامي كانت دافعه جزء الثمن السفريه بتاعت اللي انا سافرتها. ف يعني امي كمان ما كانتش قايله لي ان الفلوس دي بتاعتنا. انا طبعا فهمت ان هي عشان اشد حيلي واخد بالي من نفسي ومن شغلي واحاول ان ارد الفلوس دي مستلفينها وكده. بس صعب على نفسي ان هي لما الفلوس دي بتاعتنا، بقول ازاي هي هان عليها تخليني اروح عن طريق البحر وكده. وهو انا كمان كنت مقتنع، يعني انا ما ضربتنيش وقالت لي لازم تروح وكلام من ده، لا. انت اللي طلبت ولا هي اللي قالت لك انزل روح عن طريق البحر؟ ناس جيراننا وكده كانت بتروح، ومن البلد من عندنا كتير واصحابي وكده، ف يعني كان مجرد مشروع في البلد. بس ف يعني صعبان على نفسي، بقول هي ازاي يعني وافقتني وكده. ازاي والدتك كان قلبها جامد كده وتستحمل ان ابنها ممكن يروح ويموت في السكه؟ انا ملتزم لها، بص انا ملتمس لها عذر. انا حكيت لواحد صاحبي هنا وقال لي لان ابويا مات في الغربه، يعني كان مسافر بقول يعني هي طبعا معروف قلب الام حنين وما يقبلش الحاجات الجامده دي. بس كل اللي انا شايفه سما لما حكيت لواحد صاحبه بصراحه اقتنعت بكلامه ان احنا حالتنا مش كويسه، يعني حالتنا الماديه على قد حالنا يعني وكده، والناس فلاحين وصعيده وكده. بس بقول يعني هي مش معقول هتكون اتجرحت مره بسبب وفاه ابويا وعايزه انا ضناها اللي هو ما عندهاش غيره هو وبنت ترمينا انا كمان. بقول هي عملت كده عشان تحسن من مادياتنا، عشان ما نحتاجش الحاجه من حد تاني، من اخوالي مثلا اقرب الناس لينا، او يعني هو ما حدش هيسيبنا، بس هي بتحسبها كده. وكمان بقول يعني هي ليه هي لو عايزه تضرني
هي مش مستفاده حاجه، انا كل اللي بعمله ليا. حتى طب سؤال يا مينا، والدتك بعد والدك اتجوزت تاني؟ لا، ما اتجوزتش تاني، وعلاقتنا كويسه مع بعض وزي الفل يعني، ولما بتكلمني بتقعد تدعي لي وبتنصحني وكده، وطيبه، هي طيبه. عشان كده انا مش الشيطان عايز يدخل في دماغي. والدتك متعلمه يا مينا؟ لا، هي مش متعلمه. مش متعلمه. والدتك عارفه او كانت عارفه ايه الاهوال اللي انت هتخش فيها؟ لا، هي كان في ناس كتير من البلد من عندنا، كان كل يوم بيروح ميكروباص يمشي في الموضوع ده. ميكروباص 4 واحد 15 واحد، وكانوا بيوصلوا يعني من عندنا مش اقل من 300 واحد من البلد بتاعتنا، ومع انها بلد صغيره. يعني والدتك عارفه ان الامور بسيطه، مش عارفه ان انت راح تموت؟ هي عارفه ان الامور بسيطه، وعارفه ان كله بيقعد 7 ايام 10 ايام 15 يوم، في واحد كان قبلها 26 يوم. يبقى ما نحطش في دماغنا ان والدتك بتضحي بيك، يعني ما تحطش في دماغك ان والدتك استهترت بيك، لان هي ست بسيطه ومش متعلمه وما تعرفش تفاصيل القصه، وبالتالي شايفه ان ده ممكن يكون فيه مستقبل كويس لابنها، زي اخواتها ما سافروا ونجحوا. يعني ما تشيلش، وما اعتقدش ان في ام على وجه الارض ممكن تتمنى الشر لاولادها. تمام. انا صاحبي قال لي نفس الكلام ده، وقال لي كمان ان هي مجروحه بسبب وفاه ابويا، مستحيل كانت هتقبل ان هي لو شايفه خطوره وشايفه ان حاجه مش كويسه وكده. يعني صاحبي قال لي كده، بس انا مخنوق، واليومين دول انا كنت في مصر من 15 يوم، ويا دوب رجعت اشتغلت ال 15 يوم دي، ويعني شغال شغل كويس وشغل حكومي وكده، بس سبت الشغل واتخنقت وكنت هنزل، وصاحبي ده هو اللي اقنعني ان انا ما انزلش، قال لي حرام مصاريف وكده، وانا كنت عايز انزل اقعد في مصر، واتخنقت وجبت اخر يعني، وقلت هي ليه تقبل تعمل كده. يعني انت بالك قد ايه في فرنسا، او بالك قد ايه مسافر عموما؟ بقالي 5 سنين او 4 سنين ونص. يعني بعد ال5 سنين فجأة فقت للموضوع ده؟ انا فقت الموضوع ده. اللي فوقني ليه بقى، اللي هي المشكله الثانيه اللي انا عايز احكيها لك. اتفضل، تحت امرك. انا كنت بحب واحده وكده، وهي بتحبني وبنحب قوي يعني، وتمام التمام. ده من 5 سنين؟ يعني من ايام ما كنت في مصر؟ بس احنا بس بعد ما جيت هنا كمان كنت بكلمها وبتكلمني، ويعني لسه سايبين بعضنا من كام شهر. يعني كبيره ومدركه وانا مدرك وكده، يعني بشتغل وبشد حيلي ان انا اظبط بيتي واظبط حالي واخطبها وكده. بس هم اهلها شايفين يمكن حالتنا الماديه مش قد كده، او ان انا لسه هشتغل وهعمل وهعيد وهزيد، واهلها يعني ناس يمكن طماعين شويه، عايزين حاجه جاهزه يعني. هي مشت ورا كلام اهلها وتقدم لها واحد. ولا مش عايزين بنتهم تطلع تهاجر تعيش في ايطاليا ولا فرنسا؟ لا، ما هي جنبنا في نفس البلد يعني. ايوه بيه، بس انت عايش في فرنسا، انت مش عايش في مصر. انا بنزل وباجي انا بقول لك كنت 15 يوم هناك وعايز ارجع تاني، يعني انا معايا الورق، اقدر كل شهر لو عايز انزل كل شهر انزل. يعني اخوالي والناس. ايوه يا فندم، انا معاك يا مينا، عايز تنزل كل شهر هتنزل، ولكن انت هيبقى في امكانيه ماديه انك تنزل كل شهر. هو لو ربنا رزق بشغل وكده، وانا يعني شغال شغل دايم ومضمون، حتى لو قعدت من الشغل اخد مرتبي مسؤول كده، لان انا بدفع ضرايبي. يعني في يمكن، بس مش ان انا انزل كل شهر، يعني اعمل زي اخوالي كده، مثلا اقسم السنه 3 شهور في مصر و9 شهور هنا، او اجيبها هنا لو هي ما عندهاش مانع ونقعد مثلا. يمكن اهلها مش عايزين ده. لا، اهلها عايزين ده عشان هي عندها اخوات برضه مسافرين بره. كده واحد 3 كمان، دكتوره وواحد دبلوم او اقل من الدبلوم يمكن. طيب ايه اللي حصل في العلاقه دي؟ ايه المشكله اللي حصلت؟ اللي حصل في العلاقه دي ان هو زي ما بقول لك كده، انا عشان الكلام قدمت لها، بس ما اتقدمتش طبعا، كنت لسه يا دوب مخلص المدرسه ومستلم الورق، ويا دوب نزلت شغل، كان اول ايام الشغل اول اسبوع خليت حد من عندنا راح لهم، قال لهم وكده، فهم يعني كان ردهم مش كويس وكده، فضلت مستني والبنت مستنيه وبنكلم بعضينا وتمام تمام. بعدين جيت لقيتها اتخطبت، يعني يمكن قعدنا زعلانين من بعض حوالي شهر وكده، قلت لها حاولوا تصبروا ومش عارف ايه، وبعد يمكن شهر ما بنتكلمش، وفي نهايه الشهر لقيتها اتخطبت، يعني عشان بس بعدت عنها شهر لقيتها اتخطبت. بس يعني كانت معرفاني ان في ناس بتقدم لها وكده، جميل. اتخطبت. والدتك ليها علاقه بده؟ والدتي لها علاقه بده، هم عشان هم
اهلها مهم. تريقوا علينا يعني وكده، فيعني انا اتخنقت، وده كان السبب ان انا ابعد عنها الشهر اللي انا بعدته ما كنتش بكلمها. بسبب المشكله بتاعت والدتك فانت سافرت تاني وبعدت عنها الشهر ده فهي اتخطبت. اه مم. هي تقول لي صعب اللي بينا، صعب نكون لبعض، صعب مش عارف صعب ايه. ليه تكونوا لبعض يا مين؟ كانت بتقول لي انت لسه هتبتدي ولسه قدامك شغل، واهلي شايفين اهلك مش مناسبين لبعضيهم مهم. وخناقات، واحنا في البلد جنب بعض وكده ومش عارف ايه. ومع ذلك كسبت لي ان هي بتحبني قوي، يعني بتضحي بحاجات كتير حلوه علشاني، مم. تعمل اي حاجه علشاني. لما كنت في مصر كانت تعمل المستحيل عشان تشوفني، عشان مم. تقعد معايا، عشان تلمسني. يعني مش انا بص يا نفسي مينا مش كل عارف. ده حلو قوي، كل اللي انت بتقوله ده جميل جدا، انما البنت لو بتحبك بجد ما كانتش اتخطبت، كانت حاربت الدنيا كلها عشان خاطرك. طب ولو هي قالت لي ان هي مش عارفه تعمل ايه مع اهلها، ويعني ان انا ممكن اساعد ان انا اكلم خطيبها، لا او يمكن لا لا ينفع لا لا، عيب، عيب يا مينا، عيب. حتى انت لو لو كان في الوضع ده يا مينا ترضى ان حد راجل يكلمك يقول لك انت سيب خطيبتك عشان انا بحبها وهي بتحبني؟ مش هقول له سيب انا لو كلمته عمري ما هقول له سيب امال خطيبتي هتقول له وسيب ايه؟ عليه. هقول له ان انا فلانه ديت بتحبني وعايزاني، طب ما فرقت ايه يا وهي مينا؟ فرقت ايه؟ فرقت ايه؟ ما انت كده كده بتقول له خطيبتك اللي انت هو ملبسها دبله بتحب راجل غيرك. هو كمان يرضى ياخد واحده بالغصب هي بقى عشان تقول له يا مينا مش انت، هي تقول له انا بحب واحد تاني مش موضوعك. بتلمح له، هي بتلمح له وهو بتقول ان هو مجرد ومش فاهم وكده. ما فيش حاجه اسمها تلمح له، تقول له بصراحه انا بحب انسان تاني. بص يا مينا، اه انا مش عايز اقفل عليك عشان احتمال ما تسمعنيش، انا خايف ما تسمعنيش، انت مش عارف اذا كان جنبك راديو ولا لا انا عايز تسمعني. معلش. هتسمعني؟ طيب انا سمعت. طيب اسمعني يا مينا. أه تعال نفصص الامور واحده واحده علشان بس انت في ازمه كبيره جدا. تعال الاول نخلص من قصه والدتك. والدتك ست بسيطه مش متعلمه، اخواتها والبلد كلها عماله تهاجر قدامها وشايفه ان العيال بتوصل والدنيا سلام وامان وكل حاجه. اتمنت لك مستقبل كويس بالاخص بعد ما والدك اتوفى لانها خافت عليك تتمرمط، فقالت ده هيسافر اوروبا واوروبا الدنيا هناك احسن من وجهه نظر، واخواتها هناك وهتطمن اكتر. فما تلومش على امك لانها ما تعرفش، لوم على امك دي لو ست متعلمه ومثقفه وعارفه يعني ايه هجره غير شرعيه، وعارفه يعني ايه مراكب، ويعني ايه تعوم 7 8 كيلو، ويعني ايه 9 ايام في الميه، ويعني ايه بهدله. انما لو امك ما تعرفش ما تلومش عليها خالص. اوكي؟ ما تنساش يا مينا ان مكتوب اكرم اباك وامك لكي تطول ايام حياتك على الارض. فامك دي هتكرمها غصب عن عينك لان دي امك، وهتكرمها بمحبه مش هتكرمها واجب، هتكرمها لانها امك اللي لازم تكرم قبل كل شيء. وامك دي اللي خلفتك وربتك وكبرتك لحد ما بقى عندك 16 سنه، وهتفضل امك لحد ما يبقى عندك 60 سنه، لحد ما ربنا يعني يأذن وتسافر. انما بالنسبه للبنت اللي انت بتحبها ما تدخلش علاقه امك بعلاقتك بالبنت. مش معنى انك اتخانقت مع امك وسافرت غضبان فالبنت تروح تتخطب تقوم محمل دي لامك مبدئيا. انما البنت دي لازم هي اللي تاخد الموقف، لان دلوقتي زي ما بيقولوا كده بالبلدي الكوره في ملعبها، هي اللي تقدر تقول لا انا مش عايز ارتبط بده. في بلد فلاحين، في بلد صعايده، في اي بلد تقدر تقول لا انا مش عايز ارتبط بده. ونرجع نعيد الكره تاني. انت كل بس اللي في ايدك تعمله دلوقتي انك تدور على شغل وتلتزم وتهتم وتبتدي تكون في نفسك. حتى لو فات سنه كمان قدام ورجعت لهم راجل ملو هدومك الامور هتختلف يا اخي، غير لما تروح لهم النهارده وانا اصلا سايب شغلي ولسه هدور على شغل. انا عارف ان الموضوع حارق قلبك بس انت لسه عندك 21 سنه. ابتدي اشتغل واتعب واشقى طالما وصلت انك معاك ورقه شباب مصر كلهم بيحلموا تكون معاهم الورقه دي. وارجع تاني قول لهم والله يا جماعه دلوقتي انا عندي شغلي وعندي سكني وعندي والحكايه والروايه، وهتجوز بنتكم شهر 2 3 سنه وهاخدها تعيش معايا في فرنسا. اعتقد الامور هتختلف كتير يا مينا. وهرجع اقول لك تاني يا مينا، اكرم اباك وامك لكي تطول ايام حياتك على الارض.